يا رب كما أنعمت على أهلنا بالأمن والأمان فامنن بذلك على غزة وأهلها. صلوا على النبي يا جماعة، عليه أفضل الصلاة والسلام. recette اليوم ما تحب تدلل كان بالجبن، دلوها جراتان بالبطاطا والدجاج. أول حاجة قصيت البطاطا rondellettes وقليتهم في الزيت. عندي تريفات اللحم من عشاء البارح، فتفتهم زدت فوحتهم وحطيتهم في الصحن. من بعد حطيت زيت زيتونة وحطيت عليه شوية فرينة باش نعمل sauce béchamel. زدت الفرينة حسيتها ماهيش عقدة comme il faut. نزيد عليها الحليب ونقعد نحرك لين تعقد. كان حسيتها عقدت برشا زيدها الحليب ميسالش. اذا كان ما تحبوش ال sauce béchamel تنجموا تحطوا crème fraîche ولا crème liquide وتجريوها بكعب عظم وتزيدوها شوية جبن وتستعملوها في عوض ال sauce béchamel. وتزيدوا لل sauce béchamel زوز طوابع جبن يزيد يبننها ويعزلها النكهة. بالطبيعة شوية فلفل اكحل وشوية ملح، وهكا sauce béchamel حضرت. هني فرشت البطاطا ومن بعدها اللحم وزدت عليهم ال sauce béchamel، نرشهم بشوية فرماج ونزيد نعاود الرصف فوقهم البطاطا المقلية. واخر حاجة باش نسقيها بال sauce béchamel. حاولوا تغطيوها الكل ونعملوا رشة جبن râpé من اللي عندكم، تحبوا موتزاريلا تحبوا شيدر تحبوا اللي تحبوا، وندخلوها على ال four 20 دقيقة 200 درجة حرارة. ال four يشعل من لوطا ومن فوق، بالطبيعة نراقبوا. وهذا في الاخر تبيقنا في البنة 10 ل 10. أما صحيح.